بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم ونتوب إليك نستغفرك اللهم يا ربنا يا مولانا اللهم اغفر لنا خطايانا اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها بالقرآن والصيام والقيام والصيام والقرآن والقيام اللهم اغفر لنا ذنوبنا بالقرآن بتلاوة القرآن اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات اللهم إنا نسألك الدرجات العلى في الدنيا والآخرة اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم اغفر لنا خطايانا اللهم اغفر لنا خطايانا اللهم إنا نسألك أن ترفع ذكرنا أن ترفع ذكرنا أن ترفع ذكرنا أن تضع وزرنا أن تضع وزرنا اللهم انفعنا بالقرآن اللهم انفعنا بالقرآن اللهم ثبتنا بالقرآن اللهم إنا نسألك أن تصلح أمورنا اللهم إنا نسألك أن تصلح أمورنا وتطهر قلوبنا
نسألك الفوز العظيم اللهم إنا نسألك الفوز العظيم اللهم إنا نسألك الفوز العظيم اللهم أصلح أمورنا يا قيوم يا ذي الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا حنان يا منان يا ديان يا رحمن يا رحمن أنت الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم إنا نسألك حبك وحب القرآن وحب الصلاة وحب الصلاة للجماعة اللهم إنا نسألك حب الصيام وحب المساكين وحب الفقراء اللهم إنا نسألك حبك اللهم نسألك حب دينك اللهم إنا نسألك حب نبيك اللهم إنا نسألك حب رسولك اللهم إنا نسألك حب دينك اللهم إنا نسألك حب الإسلام اللهم إنا نسألك حب الإسلام اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعزنا بالقرآن لا تضلنا لا تضلنا لا تخزنا لا تخزنا بعد إذ هديتنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا وهاب يا وهاب يا وهاب يا نور السماوات والأرض يا نور السماوات والأرض يا رب آدم يا رب نور يا رب إسماعيل يا رب نور يا رب إدريس يا رب بشير يا رب بشير يا رب إبراهيم يا رب إبراهيم يا رب إبراهيم يا رب إسماعيل يا رب إسحاق يا رب لوط يا رب شعيب يا رب يعقوب يا رب يعقوب يا رب يوسف يا رب يوسف يا رب يوسف يا رب موسى يا رب هارون يا رب مريم يا رب مريم يا رب زكريا يا رب يحيى يا رب يحيى يا رب إلياس يا رب إلياس يا رب إلياس يا رب يحيى يا رب عيسى يا رب محمد يا رب محمد يا رب محمد يا رب محمد إنا نسألك
الأحياء والأموات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال اللهم إنا نعوذ بك من فيح جهنم اللهم إنا نعوذ بك من حر جهنم اللهم إنا نعوذ بك من فيح جهنم نعوذ بك من حر النار اللهم إنا نعوذ بك من حر النار اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك الجنة ولباس الجنة ونعيم الجنة ونعيم الجنة وشراب الجنة وأنهار الجنة وأنهار الجنة اللهم إنا نسألك حرمة نبيك في الجنة اللهم إنا نعوذ بك حرمة نبيك في الجنة اللهم إنا نسألك رؤيتك في الجنة اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات اللهم أنت الغني ونحن الضعفاء اللهم إنك الغني ونحن الفقراء اللهم إنا نحن الفقراء نحن البؤساء نحن من المساكين أنت الغني الحميد أنت الغني الحميد اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات اللهم ألف بين قلوبهم اللهم أصلح ذات بينهم اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم اللهم انصرهم نصرا عزيزا اللهم أيدهم بجنود الملائكة اللهم إنا نعوذ اللهم انصرهم نصرا عزيزا اللهم انصرهم بجنود الملائكة اللهم أيدهم بروح القدس اللهم أيدهم بروح القدس اللهم أيدهم بروح القدس اللهم انصرهم كما نصرت في بدر اللهم انصرهم كما نصرت نبيك محمد اللهم انصرهم كما نصرت أصحاب محمد اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين من الرداء من الرجال من الشيوخ من الرجال اللهم انصرهم نصرا عزيزا اللهم انصرهم نصرا عزيزا اللهم انصر المسلمين في كشمير اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم انصر المسلمين في فلسطين اللهم انصر المسلمين في فلسطين اللهم انصر اخواننا المسلمين والمسلمات في فلسطين اللهم عليك باليهود اللهم عليك بالهنود اللهم عليك باليهود اللهم دمر ديارهم اللهم خرب بنيانهم اللهم فرق جمعهم اللهم العنهم لعنا كثيرا اللهم العنهم لعنا كثيرا اللهم لا يخلص من المستضعفين يا رب انت القوي القادر المتين يا رب انت القوي القادر المتين يا رب اين اسمك اللهم إنا كنا مستضعفين في الأرض
وفي فلسطين وفي أفغانستان وفي كل مكان وفي العراق وفي الهند اللهم انصر إخواننا المسلمين في الهند اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان اللهم احفظ بلاد المسلمين اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين والجيش وجيش المسلمين اللهم احفظ جيش المسلمين اللهم احفظ جيش باكستان اللهم احفظ جيش باكستان اللهم احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا ومن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا ومن تحتنا اللهم انت القوي يا قوي يا متين يا الله يا قوي يا متين يا جبار يا قهار وحد على اليهود اللهم وحد على الهنود اللهم وحد على اليهود والنصارى اللهم فرق جمعهم اللهم فرق جمعهم اللهم احفظ بلاد المسلمين اللهم احفظ مساجدنا اللهم احفظ مساجدنا ومدارسنا اللهم احفظ علماءنا اللهم احفظ حفاظنا اللهم احفظ قراءنا اللهم احفظ علماءنا اللهم احفظ اخواننا واخواتنا في كل مكان اللهم احفظ نساءنا اللهم احفظ نساءنا اللهم احفظ اسرتنا اللهم احفظ اسرتنا انت الحافظ الحفيظ يا رقيب يا محيي يا مميت يا اول يا اخر يا ظاهر يا باطن يا عزيز يا حكيم يا غالب على امرك يا غالب على امرك انت رب السماوات والارض انت رب العرش العظيم انت رب الشمس والقمر انت رب النجوم انت رب الاشجار انت رب الماء انت رب البحار انت رب البحار انت رب السماوات والارض وما فيهن يا ربنا يا مولانا يا مولانا يا نصيرنا يا ناصرنا يا ناصرنا يا ناصرنا يا محبوبنا يا محبوبنا يا نور صدورنا يا نور قلوبنا يا نور اعيننا اللهم نبه وجوهنا وقلوبنا وصدورنا بالقران اللهم نبه قلوبنا بالقران اللهم نبه قلوبنا بالقران اللهم انا نسالك فضلك اللهم انا نسالك نعيم الجنه اللهم انا نسالك نعيم الدنيا والاخره اللهم احفظنا اللهم احفظنا اللهم اغفر لنا ولابائنا ولامهاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات رب ارحمهم كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لامي اللهم ارفع درجاتي في علمه اللهم يا سرار الغيوب استر عوراتنا اللهم ارحم احوالنا لا تنقص اعمالنا اللهم ارحم احوالنا
أحوالنا اللهم انظر أحوالنا يا رب السماوات والأرض يا رب كل شيء يا وارث كل شيء يا رازق كل شيء أنت الخالق أنت البارئ أنت المصور الأسماء الحسنى اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى يا حق يا حي يا قيوم يا حق يا ذا الجلال والإكرام أنت ذو الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك لا إله من الظالمين أين نذهب هؤلاء سواك يا صمد أين نذهب هؤلاء يا صمد يا واحد يا أحد يا واحد يا أحد يا واحد يا أحد يا صمد يا فرد يا بدر يا من استوى على العرش يا من استوى على العرش اللهم إنا نسألك حبك اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاغفرنا يا كريم يا كريم يا سلام يا سلام سلمنا وسلم جميع المسلمين اللهم سلمنا وسلم جميع المسلمين يا شافي أيوب اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات يزيد الناس يا رب الناس شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا إسرافنا اللهم ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم انصرنا على القوم الحاسدين اللهم انصرنا على القوم الساحرين اللهم العنهم لعنا كبيرا اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم تقبل منا دعاءنا تقبل منا نداءنا اللهم تقبل منا دعاءنا وتلاوتنا وقراءتنا وقيامنا وصيامنا تقبل توبتنا اللهم قد بلغتنا رمضان رمضان يا رب ما قدرنا القرآن يا رب ما قدرنا القرآن يا رب اغفر لنا وارحمنا في الدنيا والآخرة استغفرك اللهم ونتوب إليك صلى الله تعالى على نبينا وحبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين الله أكبر